من هذا النهار ما غتعاودوش تشريو ال nappage بثمن غالي، غتحضروه غير في البيت بثلاثة د المكونات، ناجح 100%. 75 غرام ديال السكر حبيبات و75 غرام ديال الماء، يكون الماء عادي من الروبيني. كتخلطوهم، غتحركوهم واحد شويه، كتعاونوا داك السكر يذوب. ديوهم فوق عافية مهيله، غير يذوب السكر ويبدا كيغلى الماء نطفي عليه حتى يولي sirop عادي بحال هكا. قبل ما نبدا التحضير ديال ال nappage، درت واحد الوريقه ديال الجيلاتين في الماء عادي من الروبيني، خليتها كترطب واحد شويه، غنعصرها مزيان وغادي نديرها على ال sirop اللي سخن وندوبها بسرعه. احتفظوا به في اي علبة بغيتوها، انا غنحتفظ فيه بهاد العليبه بحال هكذا. غطيوه وديروه في الثلاجة، كيبقى مده طويلة ما تيوقع له حتى شي حاجة. غيدخل الثلاجة غيقبط راسو ويعقد، ونوريكم الشكل ديالو من بعد ما يبرد تماما. بالنسبة للاستعمال ديالو، فما تاخذوش نيشان هكا وتخدموا به باش ما يفسدش معكم، ضروري تاخذوا غير الكمية اللي تحبوها بحال هذا الشكل هادي وتطربوها واحد شويه. اما الا كان البرد وشتو الجو بارد، يمكن لكم هكا تسخنوها واحد شوية في ال micro-ondes. شفتوا اللمعة، كيعطي اللمعة ديال ال nappage، وغنقرب لكم تشوفوا اللمعة اللي كيعطي la tarte. ونتلاقى بكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.